السلام عليكم ورحمة الله إن شاء الله ميعادنا بقى مع منيو أكلات الأسبوع أو جدول أكلات الأسبوع. هنعمل أكلات سهلة وسريعة جدا. تعمل كل أكلات اللي هنعملها تكون سريعة وتكون مش مكلفة. أول مرة بقى بتشوفيني، اعملي اشتراك في القناة وفعلي جرس الإشعارات عشان يوصلك كل فيديو جديد. أول يوم في الأسبوع يا جماعة عملت أكلة صعيدية. هي اسمها مرق أو يخني، اسمها كده أكلة صعيدي. الأكلة دي بتبقى عبارة عن بصل وطماطم مسبكة كده مع لحمة. أنا هاعملها لكم بقى كده، هاعمل لكم الوصفة ديّة دلوقتي نعملها مع بعض كده ونشوفها، عشان خاطر إيه لو في حد مش ما يعرفهاش فيعرف الطريقة بتاعتها. أول حاجة بقى هنعمل الرقاق بتاعها، وهي بتتاكل الأكلة دي بيتحط جنبها اللي هو العيش اللي هو زي الرقاق كده الطري. فهنا في الفيديو هاعمل لكم بقى الرقاق اللي هو الطري ده. أول حاجة حطيت في العجان حوالي كيلو دقيق، وحطيت عليه كده حوالي نص لتر من المية تقريبا، وشوية ملح وشوية شوية معلقتين زيت كده، وعجنت الكيلو الدقيق ده. طبعا تقدري تعجني انت عادي على ايدك خالص، بالطريقة العادية خالص. انا ايه، عجنت كده في العجان، هو كيلو دقيق فعجنته كده على طول في العجان. ممكن تقدري تعجنيه زي ما بنعجن كده على ايدك، مفيش مشكلة. بعد كده على الترابيزة كده بدأت أقطّعهم إيه، قطع صغيّرة كده زي ما أنتم شايفين كده، الحجم بتاعها صغيّر جدًا عشان هافرده. هتفرديه رقاق عادي خالص. بدأت أفرد كده، أنا مسرّعة الفيديو، أنا بدأت أفرد إيه، آخُد قطعة، قطعة أفردها كده. طبعًا أنا سِبت العجينة ترتاح شوية وبعدين قطّعتها، وبتسيبيها ترتاح شوية وبعدين تبدئي إيه، تفردي. أنا فردت كده 3، وهابدأ آخُد الأول واحدة فردتها أرجع أفردها تاني عشان تكون ريّحت شوية، لإن أنا حسّيت إن العجين إيه، بيلِم تاني معاه فهو محتاج يرتاح، طالما بيلِم معاكِ يبقى محتاج يرتاح. فردت كده الكمية كلّها، بافرد 3، 3 وباسويهم. يعني أنا بافرد وفي نفس الوقت إيه، باكون مولعة على النار وباسوي. هنا بقى حاطة صينية كده مقلوبة، هاحط عليها أسوي عليها الرقاق دوّة. الرقاق الطري أنا عملته وعملت منه بقى إيه، الرقاق الناشف. يعني أنا بعد ما سويته كده بسيط على النار، قمت فاتحة الفرن ورُحت إيه منشفاه في الفرن، وعملت كمان رقاق ناشف لرمضان. تمام كده، بس كده وبيكون استوى. هنشوف مع بعض بقى اليخني أو المرق هنعمله إزاي. أهو كده، كده بيكون شكله. أول حاجة أنا معايا كمية من البصل. البصل بيبقى كتير فيها، هي زي تقريبًا زي ما تقولي إيه، هو بدل ما بنحط خضار إحنا بنحط بصل، كأنِك طابخة بصل كده. نُص كيلو من البصل باضربه في الكبة أو بتقطعيه بقى على إيدِك عادي خالص، وبتحطي بقى معاه لو عندِك سمنة بلدي يا سلام، ما عندكيش بتحطي معاه سمنة، بتحطي سمنة كتير. بتحمّري البصلة لغاية ما البصلة تتحمّر معاكِ، مش تبقى نيّة لأ، تكون احمرِت خلاص كده. بتنزلي بنُص كيلو من الطماطم، وبتحطي الملح بتاعِك والفلفل الأسود، وبتسيبيها تتسبِّك تمامًا خالص. كده هي اتسبِّكت، خلاص كده اتسبِّكت معايا. هاجي أكون بقى سالقة لحمة، هاحط اللحمة أول ما تتسبِّك كده خلاص وتلاقيها اتسبِّكت خالص، بتروحي حاطة اللحمة معاها، وبتروحي حاطة بقى شوية شوربة كده إيه، تخفّفيها. تمام كده. بعد كده بتكوني محضّرة طاجن. الطاجن كده دوّة، هتنزلي بقى بالصلصة اللي إحنا عصّجناها كده أو المرق، هتنزلي بيه كده في الطاجن، وهتضيفي بقى شوية شوربة كده. هنا طبعًا الدنيا البوتاجاز اتبهدل منّي من الدقيق، لإن أنا عملت بقى إيه، يعني عملت كمية. فالمهم كده إيه، خلاص بعد أمّا بنصُبّه كده في الطاجن بنحطّه بقى في الفرن، وبيطلع كده يا جماعة بيبقى تحفة. بيبقى يتقدّم جنبه العيش ده وبيتاكل بالعيش ده، بيبقى جميل جدًا. ممكن لو عملتِ جنبه شوية رُز يبقى حلو جدًا، بس أنا اكتفيت بس هو بيتاكل كده يعني باللي هو الرقاق ده أهو، الرقاق الطري ده. تاني يوم يا جماعة بقى أنا قُلت لكم إن إيه، الأكلات اللي معايا موفّرة. تاني يوم عملت بقى إيه، جِبت كيلو ونُص من الأجنحة ب2 جنيه، وجِبت نُص كيلو ملوخية ب6 جنيه، وعملت جنبها شوية رُز، نُص كيلو رُز كده، وعملت شوية لسان عصفور. ديّة كانت أكلة معايا سهلة طبعًا إيه، وموفّرة. سلقت الأجنحة غسلتها كويس طبعًا وبعدين سلقتها، وحمّرتها، عملتها بالبيض والفيجيتار، ورُحت محمّراها كده
وعملت جنبها الملوخية بنفس الشوربة ولسان عصفور، وكانت حلوة جدًا وأكلة سريعة يا جماعة وموفّرة. اليوم التالت عملت بقى برضه أكلة موفّرة، يعني أنا قُلت لكم الأسبوع بتاعي موفّر وفعلًا موفّر. عملت صينية البطاطس دي بالكبد والقوانص. هاقول لكم على الطريقة بتاعتها بالضبط، لإن إيه، طبعًا أنتم عارفين إن الكبد والقوانص بتبقى إيه، أوقات زفرة كده أو فيها زفارة، فأنا هاقول لِك هتعمليها إزاي الصينية دي وتطلع حلوة جدًا وما تبقاش فيها أي زفارة. أنا أول مرّة أعملها بصراحة، بس طلعت تحفة جدًا، وعملت جنبها المكرونة المحمرة. أول أول حاجة بقى، رُحت عاملة إيه، مقطّعة بصلاية كده كبيرة، ورُحت نازلة بالقوانص، قطّعت القوانص ورُحت نازلة بيها، غسلتها كويس جدًا طبعًا. وبعد كده أمّا البصلاية خدت تشويحة كده واحمرت شوية، رُحت نازلة بالقوانص ورُحت مشوحاها شوية ورُحت مديّاها سِنّة مَيّة سخنة وسِبتها استوت إيه القوانص. أول ما اتشربت المَيّة خالص، رُحت نازلة بقى إيه بالكبد ومع إيه، توم، شوية توم حلوين كده، تنزلي بالتوم كويس وتقلّبي الكبد مع القوانص كويس، بتحطّي بقى الملح والفلفل الأسود، وتحطّي شوية فلفل أخضر كده. وبعد كده أمّا تستوي تتقلّب، طبعًا الكبدة مش هتحتاج تستوي، هتكون القوانص خلاص استوت، هتنزلي بالبطاطس اللي أنا مقطّعاها كده، تقطّعيها زي ما تحبّي، وبتكوني ضاربة في الخلاط طماطم مع مكعب كده مرق مع برضه كام فص توم كده وملح وفلفل وتوابل، وبتنزلي بالصلصة عليها مع البطاطس وبتقلّبي كلّه وبتسوّيها على النار، بعد كده بتحطّيها تاخد وِش إيه في الفرن. حلوة جدًا يا جماعة وطلعت حلوة والله تحفة، يعني إيه، عجبت الأولاد جدًا يعني، كلوها عن ما بياكلوا الكبد والقوانص. وعملت جنبها المكرونة دي المحمرة الصغيرة دي، وكمان عملت جنبها بطاطس مخللة. البطاطس المخللة بتسلقيها وتحطي شوية توم وشوية ليمون، وحطيت معاها شبت وحطيت شوية شطة وملح وفلفل بقى، قصدي وملح وكمون وكزبرة، وبتبقى حلوة جدًا البطاطس المخللة دي. تمام كده، دوّة أدي يوم معانا موفّر الكبد والقوانص. لو قُلنا نُص كيلو وشوية بطاطس وشوية مكرونة، أدي أكلة إيه، سريعة وموفّرة، بس اعمليها بالطريقة اللي أنا قُلت لِك عليها ديّة. اليوم اللي بعده بقى عملت مكرونة بالبشاميل، وكان عندي شوية جبنة موتزاريلا كده، رُحت إيه، عملت المكرونة وحطيت إيه، ال على اللحمة المفرومة نفسها شوية صلصة، وعملتها بالصلصة كده. يعني أنا باحب أغيّر، مرّة أعمل اللحمة المفرومة من غير صلصة خالص، ومرّة أعملها بالصلصة كده، بتبقى حلوة وليها طعم تاني. وعملتها وحطيت على الوش، كان عندي شوية جبنة موتزاريلا صغيّرين، رُحت حطيتهم على الوش كده، وكانت أكلة ليوم غدا اليوم، يعني إيه، ما عملتش حاجة جنبها. اليوم اللي بعد كده هنا أنا كان عندي نُص كيلو بانيه عملته، وعملت جنبه شوية رز أصفر كده، وديش طحينة بالمستردة. البانيه بقى ده عايزة أقول لكم إن كان عندي من أيام بقى الزمن الجميل لمّا كانت الفراخ لسه إيه، الكيلو البانيه كان ب60 أو ب65، دلوقتي طبعًا إيه، رافعة في العالي أوي. فكنت إيه، طلّعتهم من الفريزر وعملتهم، فهو في الوقت ده كان رخيص. دلوقتي إيه برضه، يعني حتى لو هتجيبي نُص كيلو بانيه هيبقى ب40 جنيه، فأنا عملته كده وقسّمته على أطباق كده زي ما أنتم شايفين. بعد كده كنت عاملة بقى شاورما في التفريزات، فكنت في يوم إيه، مش قادرة أعمل حاجة، فرُحت مطلّعة الشاورما اللحمة ورُحت عاملاها، وجِبت فينو كده وإيه، وعملت الشاورما ساندوتشات، وعملت معاها ساندوتشات بطاطس، وقُلت هابقى أفرّز غيرها الشاورما اللي أنا خدتها دي إن شاء الله، أو أجيب غيرها يعني عادي مش مشكلة. عملتها بقى يا جماعة ما خدتش وقت طبعًا، وعملتها في الساندوتشات كده. هاسيب لِك إن شاء الله في صندوق الوصف الفيديو بتاع التتبيلات كلّها اللي أنا عملتها في تفريزات رمضان، ارجعي لها تشوفي طريقة الشاورما تحفة جدًا ومش هتاخد منِّك وقت، يا دوبك كان معاها البصل بتاعها وكل حاجة، يا دوبك معلقتين زيت كده على النار ورُحت نازلة بيها مسويّاها على طول، ما خدتش منّي بالضبط ربع ساعة وكانت جاهزة، وشوية بطاطس محمّرة وخلاص على كده، قدّمت معاها إيه، الزيتون ده. بعد كده عملت اليوم دوّة كنت عاملة برضه مكرونة كده محمّرة، وعملت كبدة اسكندراني بالفلفل والتوم كده والبصل، باعمل بصلاية وبعدين باروح نازلة بالكبدة، وباكون محضّرة توم كده، أنزل الأول بالتوم وبعدين الكبدة، باحمّر التوم ريحته تطلع، بانزل بالكبدة بادّيها تشويحة، وبعد كده بانزل بالفلفل، وباحط معاها عصرة ليمونة كده عشان الزفارة لو الكبدة مستوردة.
تمام كده. اليوم اللي بعده بقى برضه أكلة موفّرة جدًا، عملت كشري، كشري مصري، مكرونة كده بقى وإيه وشوية رُز، عندي نُص كيلو رُز على نُص كيلو مكرونة على بصلتين كده وشوية طماطم عملتها، صلصة وشوية دقة بقى كده يا جماعة وإيه، حتى كمان عملته من غير حُمُّص، عملته كده بدون حُمُّص أو أي حاجة وكان حلو جدًا، وزي ما قُلت لكم بقى الأسبوع بتاعي النُباتي كان موفّر جدًا، طبعًا إحنا قبل رمضان بنحب نعمل حاجات موفّرة، ما فيش غير هو النُص كيلو اللحمة اللي عملناها في أول الأسبوع، وباقي الأسبوع اقتصادي جدًا. اعملي بقى لايك للفيديو لو عجبِك، واعملي اشتراك في القناة وفعّلي جرس الإشعارات عشان يوصلِك إن شاء الله كل فيديو جديد بإذن الله هاعمله، وشكرًا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.